السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم جماعتنا الطيبين؟ هذا طال عمرك المجاردة وامطار يا رب. تسمعون صوت وعندي الشيخ حسن بن صالح ولد ابو جلغة، والله ونعم بذا الوجه الطيب. عليك زود الله. والله ونعم بذا اللحية. والله ما عليك. جاني من جدة والله ابو معاذ، وبعدين نتمشى على مطر ما شاء الله تبارك الله، رعد ومطر، والله ما ينقصنا الا شوفة الوجيه الطيبة برق صح؟ لا اله الا الله، استغفر الله العظيم. واسال الله عز وجل ان يجمعنا بكم بقية الاخوان على خير وعافية، واللي بيجي من الجماعة الله يحييه، اخوكم قدامكم ولا تنزلون الا في القلب والعين. تحياتي لكم.